بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا لي 16 ليد افيك مع ريزيستونس 56 اوم 56 ثلاثة ريزيستونس مع يو اس بي 5 فولت. هنايا عندنا الخيط الأسود يعني جي ان دي ديال يو اس بي هو موان، غيمشي للموانات لي موان ديال دوك الناقص ديال لي ليد، وغيمشي لناقص لي ليد يعني جي ان دي. نيغرو هي الخيط الكحل، الأسود روخو يعني بلس 5 فولت يعني يو اس بي غيمشي الريزيستونس 56 اوم، من الريزيستونس غيمشي البلوس ديال لا ليد، وما بين هاد البيسموا غندير واحد الراكوردوم ما بين لي ليد، ومن هنا غيمشي يدخل ريزيستونس الثاني 56 اوم وغيدخل البلوس ديال لا ليد، والموان ديال لا ليد مع البلوس ديال لا ليد هنايا، ومن هنا غيمشي ريزيستونس 56 اوم، ومن هنا غيمشي البلوس ديال لا ليد والموان ديال لا ليد مع البلوس ديال لا ليد، ومن هنا كل هذا موان. ها هو الخيط الأسود يو اس بي جي ان دي موان، والبليس هذا كله اللي مع الريزيستونس 3 يعني 56 اوم 56 اوم 56 يعني 5 فولت افيك يو اس بي، يعني بيو اس بي شتيه كتخشيه يعني في البي سي و اي سميتو، وكيخدم لك يعني بليس 5 فولت. هاد لي ليد هنايا ما بين هاد لي ليد ما بين 2.0 فولت حتى 1.8 فولت ما بين ليد و ليد، يعني في الكورون ديالها. قلنا الناقص غيمشي الخيط الكحل الناقص لي ليد كاملين، الرجل ديال لي ليد كاملين، والبلوس غيمشي الريزيستونس الاولى وغتخرج من الريزيستونس غيمشي البلوس ديال لا ليد، وغيمشي يدخل الريزيستونس 56 اوم الثانيه وغيمشي البلوس ديال لا ليد، والخيط الثالث غيمشي الريزيستونس 56 اوم وغيمشي البلوس ديال لا ليد، وهاد البلوس ديال لا ليد مع الموان ديال لا ليد، والبلوس ديال هاد لا ليد مع الموان ديال لا ليد، والبلوس ديال هاد لا ليد مع الموان ديال لا ليد، ما بين يعني كورون ما بين ليد و ليد يعني من 2.1 فولت حتى ل 1.8 فولت. فهموا مدام؟ On a ici 6 LED en parallèle. On a entre LED et LED 2,1 volts et jusqu'à 1,8 volts. Ici on a le fil noir, ça veut dire masse GNT vers les masses des 3 LED. Ici on a le plus 5 volts, le rouge va sur la première résistance 56 ohms, ensuite vers le plus, ensuite vers le deuxième résistance 56 ohms, ensuite vers le plus de la LED, ensuite vers la troisième résistance 56 ohms, ensuite vers le plus de la LED, le plus avec le moins de la LED et le plus avec le moins de la LED et le plus avec le moins de la LED. Par exemple, 6 LED en parallèle, on peut utiliser USB 5 volts pour allumer les 6 LED. Donc هذا هو برانشمون اون باري ديال 6 LED. مازال غنشوفوا وحدين اخرين. كنتمنى هذا الفيديو يعجب الناس، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi.
بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.